Il faut يعني لازم المشاهد الكريم يعرف بلي القفطان n'a jamais été marocain. هما داوه شاطرين كيما داونا المطلوع tunisien والحايك ولا تونسي يعني حنا ندافعوا على هادو، نجي يعني ندافعوا بقوة وبصرامه. احنا على بالنا الحضارة الجزائريه، احنا على بالنا الحضارة الدولة الجزائرية بكري انذاك، نعرفوا باللي bon قضية هذا موروث استعماري. الاستعمار الفرنسي هو اللي لما toucha الهوية الجزائرية وقاسنا في تاريخنا il a dispatché. وبصح نعاودوا نرجعوا للارض. انا كمصممه انتم دوركم هذا لازم نحافظ على الهويه. الهوية هي الكراكو تاعنا، هي البدرون تاعنا، هي الشاوي تاعنا، القبايلي تاعنا. Surtout que toi tu modernises les tenues. Justement علاش j'essaie de moderniser باش يحب les jeunes كيما درك ريما les belles les jeunes، je vais pas lui faire un caraco pas moderne. لازم تكون ظلمه. الظلمة ولا الضوء يجوها شابين. Donc les jeunes filles de maintenant، même la plupart اللي يجوا تقول لك انا مانيش حابة نتصدر، ماما هي تسيف عليا باش نتصدر، انا كنصيب نلبس. علاش؟ لبسي les tenues تاعك يجوك شابين. عندنا 48 ولاية الله يبارك، تروحي ديري les saris. انا نزعف sincèrement نهار نشوف الهنديات و les pakistanaises والليبيات. ليبية نشوفها في la télévision لابسه la tenue تاعها، ليبي لابس la tenue، وحنايا نحشموا ب la tenue تاعنا qui normalement doit être très fière. لا، هي ماشي ما يحشموا ب la tenue تاعنا، c'est que ما كانتش عندنا يمكن la possibilité، يمكن ما كانتش، كانوا بزاف يعني des designers و des stylistes et tout et cetera، وين الواحد يروح يتوجه هما، parce que حنا كنا لاتين مرأنا الجزائر مرأت فترة يعني صعبه، يعني ما كناش لاتين بهذه الامور يعني الثقافية ولا هذا كانت بالنسبة لنا. انت كنت شاركتي في اعمال internationales et tout. Bon، انت كيفاش يعني est-ce que vous avez remarqué رد الفعل سواء على المستوى العربي ولا الاوروبي، ولا رد الفعل كي يشوفوا وحده جزائريه؟ C'est vrai، ما يعرفوناش هذا في البلدان العربيه، يعني كي نقول لهم الجزائر ما يعرفوهاش، يعرفوا كي يسمعوني نهضر يقولوا لي المغرب يا تونس. Donc هذا الشيء يعني ما عقدنيش، يعني c'est normal. يعني دوك انت تتساءل، انا كي نروح الاردن يقول اول شيء يسمعوا اللهجة تاعي كي نهضر يقولوا لي مغربية تونسيه. دوكا هما يمكن تهجروا من بلدان. ايه c'est vrai، mais هما يمكن parce que طلعوا كان الاعلام تاعهم يمكن اكثر، السياحة لعبت دور، الناس تجي تسافر لعندهم، يعني هذا الشيء اللي خلى احنا كنا شوية متشدين في هاد الامور اللي اليوم دركا on a plus l'occasion de s'exprimer، والحمد لله الجزائر. والاعلام عنده دور كبير. Justement اسماء، انا j'ai fait un défilé في سيدي بلعباس في مهرجان الموسيقى، جات 14 دولة شاركت معاهم. ما شاء الله. درت défilé مع des Espagnols، لبسوا d'ailleurs راهم يسناو نبعث لهم les photos. تعرف كيفاش كانوا جا توانسة كان عندهم اعجاب les tenues ديالنا. Il faut voir، داروا des Espagnols، درتهم des mannequins، d'ailleurs c'était des danseuses، درت معاهم تحضير هكذا تاع ايه c'était des danseuses، j'avais pas de mannequins، درت لهم تدريب تاع 2 سوايع. تعرف il faut voir comment elles ont aimé les tenues. Et toi, tu maries très bien les couleurs, tu maries très bien. D'ailleurs, أنا la tenue اللي لبستها اليوم c'est la tenue personnelle تاع سميرة اللي مازال même pas ما لبستهاش هي. معليش. انا اللي دشنتها. ايه voilà. احكي لنا شوية على هاد la tenue. هذا c'est je pourrais dire que c'est un قفطان، parce que القفطان ماشي مغربي. جزائري. على بالك je précise، والله وليت نزعف كي نسمع مغربي. Il a été fait à la main، donc c'est الكرمبل، c'est de la فتلة مبرومة incrusté في le satin هذاك de France، fait à la main avec des pierres de Swarovski.